العفو استاذ، بلا زحمة ولو اقاطعكم، بس اذا تفتلي نص فره هيك شوية، جذع ثابت، فرد القفص الصدري، ارفع الحنج استاذ على مود اخذ لك صوره يطلع بها تعامد اشعه الشمس. okay، بس ايش قد ما بيك حاول تطلعني ويا الشمس. لا استاذ لا، اذا طلعت شمس طب انت للبيت، لان شمسين معناها احترقنا. الله، شنو رايك بالصورة؟ اقدر اشوفها؟ لا استاذ، صوره شعرية، ما انا حكيت شعر. تقدر تاخذ الغيم؟ الغيم طالب عندك طقس استاذ الغيم. okay، هو حاليا الجو غائم جزئي، ربما في المساء تساقط زخات مطر. بابا مو النشرة الجوية، انا قلت لك طلع الغيم بالصورة. يراد zoom دبابة هاي. استاذ انا عندي فكرة احسن، شنو رايك اذا اخذ لك صوره جوفيه، ترفع لي ايدك لفوق حتى منين ادي لك اديك من الابط وصولا الى الكمامة الى الحنج الى الوجه ومن ثم الى الفضاء الخارجي اللي وراك. ايش طلعت هاي؟ سلفه مو صوره. اي استاذ ارفع لي ايدك. شيء تسلل استاذ، تسلل. لا استاذ خليها طبيعية يعني، وانت تسولف حرك ايدك وانت تسولف. تفضل سولف سولف طبيعية. اي استاذ، الله الله الله. ها شوف هسه خلينا السونار. حلو، ما عندك شيء ما شاء الله، الاذن الوسطى ما بيها شيء، تمام كله تمام. حلو، عاشت ايدك استاذ، عاشت ايدك، عاشت ايدك. حاول تاخذ لي صور اكثر. استاذ خذيت هواي صور يعني راح تكفنا وزايد نجمد للشتاء. انا اريد صوره ثانية ويا الغروب. ويا الغروب؟ شو مطقوق بور استاذ؟ ايه لا لا العفو استاذ، اسم الله عليك، شنو عندك الرام قبض. انا اقول يعني لو نروح ننزل العبرية، ايه ننزل الصور وبعدين نرجع نصور من جديد. لا لا لا، اليوم كافي، اليوم كافي، بس قبل لا ينزلن على مواقع التواصل اريد اشوف. صار خليهن على اللابتوب واجيبهن لك، بس نرجع استاذ. تدلل استاذ، تفضل استاذ. استاذ بس ناخذ لك صوره استاذ. استاذ ابتسم double cut للخلف استاذ، ابتسامة double cut بلا زحمة عليك. احسنت استاذ، ما شاء الله، عاشت ايدك استاذ. مرحبا استاذ، تفضل احلى صور الاحلى استاذ، تفضل شوف انطيني رايك. شوف استاذ، صور جميلة بها بؤرة صوريه، انعكاس بؤري بها، شوف روعه. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي صورك استاذ. هي هاي الصور؟ شنو بطايق عرس؟ طبعا صورك استاذ، شوف. انتم مطلعني داير ما داير، كل هاي النفايات والاوساخ والانقاض والتفليش، ليش؟ ليش؟ مو استاذ خلي افهمك يعني بصراحة انه انت معاقب. ليش صار معاقب؟ ليش؟ هو هذا الواقع. وثانيا انت مكان ما تعاقبني روح عاقب هاي الناس اللي وصلت البلد لهذا الحال، عاقب المدراء والمسؤولين واحزابهم. بالفعل احنا هم لازم نسوي هيك، بس بعد ما ادري نقدر لا. مع هذا صوري طالعه للناس وراح تطلع للناس مو حلوة. استاذ الناس ما تريد تشوف صورك حلوة، يردون يشوفون واقعهم حلو من خلالك.